ورحمة الله وبركاته. في لقاء آخر، موضوعه الأعداد العقدية، وهو لفائدة تلاميذ السنة الثانية بكالوريا علوم رياضية. أتاكيو التمرين رقم 3 هو أمامنا، تيركز بالأساس على الغاسين أنيام وعلى ليزيكواسيون أو الجذور النونية والمعادلات. السؤال الأول أو المعادلة على شكل z à la puissance n égale iz plus 2i le tout à la puissance n. قال لك حدد الشكل المثلثي للعددين z1 و z2. حلي المعادلة e2. ملي تنقولوا e2 اوتوماتيكمون غادي نعوضوا n. إذا هنا z كاري égale iz plus 2i à la puissance 2. طبعا طريقة من الطرق فقط، كما يوجد مجموعة من الطرق المتنوعة. نديرو هنا ليدونتيتي ريماركابل، نعزلو كلشي جهة وحدة، نديرو دلتا، خرجت لينا موان 4 اللي هي 2 اي على بيسونس 2. طبعا زد 1 يساوي ناقص جوج زائد جوج اي لو تو سور 2 اي، وبعد الاختزال عطاتنا موان 1 بلس اي. طبعا هما طلبوا لينا الشكل الاكسبونونسيال او لا فورم اكسبونونسيال او بيان لا فورم تريغونومتريك. حنا نكتبوها على لا فورم الشكل لا فورم اكسبونونسيال. عندنا موان بلس هي بي موان بي سور 4. الوغ Z2 هي موان 1 موان I اللي هي راسين دو 2 EI موان 3 بي سور 4. طبعا هذه لا فورم اكسبونسيال تنفعنا في التمرين اللي جاي او لا السؤال المقبل. إذا قالوا لنا déterminer les valeurs de P sachant بأن UP égale racine de 2 à la puissance P plus 1. Or, d'après la question précédente, on a UP égale 2 fois racine de 2 à la puissance P fois cosinus P fois pi sur 4. Bien sûr, on va résoudre cette équation. Tout d'abord, en simplifiant par racine de 2 à la puissance P. Puis après, on aura cosinus 3 P fois pi sur 4 égale racine de 2 sur 2. هذه معادلة عادية ديال أن نقولوا كوس ألفا إيجال كوس تيتا، فهذا يعني بأن ألفا إيجال تيتا بلس 2 كابي أو بيان موان تيتا بلس 2 كابي. هنا تيتا تكون هي بي سور 4. تيبقى علينا من بعد غير أننا نلقاو بي بيان سور بعد الاختزال والتبسيط. لقينا بي هي 1 بلس 8 كا سور 3 و موان 1 بلس 8 كا سور 3 افيك بي خاص ضروري تنتمي لزد. On passe, question suivante. Question suivante, قال لك إلا كان A d'affixe moins 2 ou M d'affixe Z. Donc, il a qu'un Z solution de l'équation, فإن OM égale à M. Bien sûr, on a Z solution de E. Donc, Z à la puissance N égale IZ plus 2I le tout à la puissance N. هنا الطريقة الوحيدة باش ندوزو من لا فورم العادية للمسافات هي نشوفو الموديول. دونك غادي ندخل الموديول الطرفين. طبعا بما ان الموديول او المعيار هو عدد حقيقي موجب، يعني نقدر بلاش ديك ان ونعمل باي. الموديول ديال اي هو واحد. هنا لقينا بان الموديول ديال زد يبقى لنا هو تيساوي الموديول ديال زد بلس 2 اللي هي الموديول ديال زد موان 0 ايغال الموديول ديال زد موان 2. دونك المسافه او ام ايغال ا ام. On passe, قال لك استنتج أن كل حلول المعادلة تكتب على الشكل موان 1 بلس لامدا إي. بيان سور عندنا Z solution de E حسب السؤال السابق فإن OM égale AM. Donc M il appartient à la médiatrice de OA وسط القطعة. باش تشوفوها الشكل ها هي O و A. O راه لوريجين A d'affixe موان 2 المكان ديالها. دونك إلا بغينا تكون عندنا OM égale AM خاص تكون M في هاد المستقيم اللي تيمر من موان 1. دونك تلاحظوا بأن جميع الاعداد اللي ولا النقط اللي كاينين في هاد لادغوات عندهم لافيكس ديالهم ديما تلقاوه موان 1 بلس اي كيلكو شوز اللي هو لامدا. هنا بيان سور شحال واحد يقول لي ولكن هادشي راه غير كافي بالنسبه لا ريداكسيون. الجواب نعم غير كافي بتاتا. اذا هذا درنا غير للاستئناس، انما بالنسبه لطريقه الكتابه غتقول لدينا او ام ايغال ا ام، يعني الموديول ديال زد ايغال الموديول ديال زد بلس 2 وتتوضع زد تتساوي اكس بلس اي ايكغيك تتعوض وتدير المعيار وتتبقى تبسط في الاخير تلقى اكس يساوي موان 1 لان ايكغيك غادي تبسط وتبقى اكس يساوي موان 1 وعليه فإن المستقيم معادلته هي اكس يساوي موان 1، اي ان جميع الاعداد تكتب على شكل موان 1 بلس اي فوا ايكغيك او فوا لامدا.
question suivante ou bien deux questions. قال لك حل المعادلة وبين أن الحلول تكتب على شكل z égale moins 1 plus i tangente moins k fois pi sur 1 plus pi sur 4. طبعا هنا صلحنا هاد الكتابة بالنسبة لهذا التمرين، فهو مأخوذ من التمارين المرجعية الموضوعة في سلسلة التمارين اللي اقترحتهم المفتشية تقريبا شي 10 سنوات هذه. دونك كان واحد الخطأ مطبعي احنا صلحناه. طبعا عندنا المعادلة هي هذه، غادي نقسمو الجهة الأخرى ب اي زد بلس 2 اي، تولي زد بلس اي زد بلس 2 اي على بيسونس ان ايكال 1، وواحد راه هو براسو هو او اي صفر. بيان سور هنا غادي نرجعو لغاسين انيام او جذور نونية، فإن هناك ان من الحلول تكتب على شكل او اي 2 كا بي سور ان، على أساس أن الحل في هذه اعتبرناه هو زد على اي زد بلس 2 اي. هناك من التلاميذ من يضع هذيك زد على اي زد بلس 2 اي على شكل زد كبيرة، ثم جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين، نعزل زد في جهة وحدة، نعمل نقسم الجهة الأخرى، ولقينا لا فورمول ديال زد. بيان سور هذا سؤال 3 ألف. غادي يسولونا هنا في به أن زد بغاونا نكتبوها على شكل موان 1 بلس اي طونجونت موان كا بي سور 1 بلس بي سور 4. طبعا هنا بقى غير تبسيط كيفاش نبسط هذه الكتابة. طبعا قبل ما نمشي نحاول نشيرو لهذه القضية ديال غاسين انيام، تتكون عندنا المعادلة على شكل زد على بيسونس ان ايكال ار فوا او اي تيتا، فإن هذا النوع ديال المعادلات تي قبل ان من الحلول زد كا تكتب على شكل غاسين انيام دو ار فوا او اي تيتا سور ان بلس 2 كا بي سور ان، بحيث كا تاخذ جميع لي فالور من 0 حتى ان موان 1. كيستيون سويفونت، عندنا زد هذه فقط للتبسيط، زد هي جوج او اي فوا او جوج اي فوا او اي 2 كا بي سور ان لو تو سور 1 موان اي او اي كا بي سور 2 كا بي سور ان. طبعا ديك اي ممكن لتحت نقادوها هي او اي بي على جوج، وطبعا واحد ناقص او اي الفا راه هي او اي الفا سور 2 فوا موان جوج اي فوا سينوس الفا. طبقناها في المقام باش نختزلو جوج اي مع جوج اي. هنا بقات لنا ناقص في المقام، وعندنا او اي الفوق و او اي لتحت. تنعرفوا بان او اي الفا لا قسمناها على او اي تيتا راه هي او اي الفا موان تيتا. هادشي اللي غنديرو، غنطلعو ديك او اي اللي لتحت الفوق ونديرو بيناتهم ناقص ونحسبو. بيان سور هنايا هنا بالنسبه لديك الموا راه ما عندنا ما نديرو ليها. هنا السينوس بغينا ضروري نرجعوها كوسينوس، لان تنتوقعوا بان خاص يكون طونجونت، وباش يكون طونجونت خاص يكون ليا السينوس على الكوسينوس. هنا تنعرفوا بان الكوسينوس ديال تيتا موان بي على جوج راه هي سينوس تيتا. اذا هادشي اللي غنحاول ندير، وعلاش بالضبط درنا موان بي سور 2 باش يولي الفوق تيشبه المقام، او لا الفوق تيشبه لتحت. دونك اخر ما وصلنا ليه هو او اي كا بي سور ان موان بي سور 4 سور كوسينوس كا بي سور ان موان بي سور 4. طبعا قلنا كوسينوس تيتا موان بي سور 2 ايكال سينوس تيتا. اذا بقات لنا حاجه وحده هي ديك او اي كا بي سور ان موان بي سور 4 نفرقوها على شكل كوس بلس اي سينوس باش نقدر نفرق الكسر ديالي. ولاحظنا بان الكوس على الموان كوس عطاتنا موان 1، والاخرى بلس اي سينوس على موان كوس. داك الموان ممكن نخرجوه على برا وتولي لنا السينوس على الكوسينوس اللي هي طونجونت. لا بغينا نخليو موان هكا مزيان، بغينا موان ندخلوها لداخل بحكم ان الطونجونت فونكسيون امبير او فرديه، فإن نرجعوها بلس وندخلو الموان لداخل افيك كا ابارتونون من 0 حتى ان موان 1. دونك هذا كان فقط اقتراح لحل. طبعا هناك عدة اقتراحات أخرى. احنا راه الإشارة ديالكم في حالة لا عندكم شي تساؤلات أو اقتراحات حلول أحسن أو طرق أحسن، مرحبا بجميع اقتراحاتكم وتساؤلاتكم. إذا مع تحيات تميز كونسي، وإلى اللقاء في موعد آخر.